ما أزول تيمنشيوين إيدا غدور إسفوغلايا داغديو الميكير غصا غيميك مغد غماني تشدن غمارك غيات تورار داغ ونظر مقرن للحاج محمد الحسن أجاحود وكان يختار نبدي تورار تادي يختاس تورن سنتي ري غزوار ننا تامران ربي فيان غيتران نزورين الروايس ين ومحضار يو غبالو ومارق اللي دي فلنولان تا مولد رسم يفلد أدغارنس يفلد تاغامتنس غمس نغر ينازورن لكل الدانين سغيلي غرد سلو نوري لكل الدانين سغيلي كل سيغي قلن تمران ربي فلاس التيجان الرئيس الحاج الحسين وتزناغت وريقي الحسين بن يحيى أي ربي البركة اختو درتنسوهو إيا أمدوك ينغي محضر باباس تيغان الرئيس الحاج الحسين وتزناغت ني غدا غصة أدرزم على الفيسبوك أفختين إلو حتي ديال غيتماتنغ ماس تيوي تمتن غصة تمرن ربي فلاس نتا كلو ما يمود غو أفغان غي كدا يتما النغاون ريغ أدا زريغ يات ختوراري لي غدا اللي توخت وماك نيلي داغيس يات توخت يسيفيتن ديال توخت مراد نغ زوديختني اللي موتينين دعوت نغد يقرقيز داغي كله وليت تضرع ولي فلاس سوالين دوم حساد يسول فيها المهم يا وسكتور نتغاوسي وين يا توغت نتغاوسي وين ليلانين اماس نتوزم نغد المجتمع نغد غلا السوسيتي غايلي يتدور يبدر غير تا يطغوس واخا ورانا نكني زمزي غير تمغارت وهو يستغيد يسمغور يبدر غير تيمغارين ولا نتنتي غيلي بدرت نتسغكلي شيت نتي بدر ربي القرآن إن هذا لكيدكن إن كيدكن إن هذا لكيدكن إن كيدكن عظيم بدرت نتسلكيد المهم لانت تغوش وين لانتي يبدر الطمع يبدر الغردوانة يفوق يبدر يبدر دا غايل يا سجران نتا يبدر دا غولي السوالين نتا يبدر دا الظواهر نيغ الليلانين كلو أغوف صنغد كلو يغوف ساتن اللي نغد كلو اللي هرشن اللي نغماس لا سوسيتي نغد المجتمع نغد أوزون نغد أوزون إنات سيات غراست يستوان د الغردوانه يفوق يسولو الريم دوانا غيلا ديكنا كتلقيت رتاحلت راه نزري فلون وسيغ زيف خاشكو تغزيف تمدير ستاد استنزري ادور نسيغ زيف من السلام داغو عليكم يا سراي السلام داغو عليكم يا سراي سلمخ كلو في مدنك راه غيد نتمناد ولا الجن ولا لي نصر زمغي ومود سلمخ كلو في مدنك راه غيد نتمنيد ولا الجن ولا لي نصر زمغي ومود تفضي اختسفيف تاد يا تغوري نغد سنات السطور نغد ارتضلابغ غايت ماتنا غوانا دارت لا زود السي الحسن وخميري الطاف غي طاف غوريا ملي غيني يدانا شكو خرصت مطر التصفيفين الطفو بنغ ديجي لا ما ستالدس نقولو مو في غتسقني شكون اللي اختار الطرزاغ يزدار نتصفيفت ريت تدكري تزقوغ ليسا تسجل الطفو نغيا فضي كيسي مي كان وصل السنغبال كيسي نماتي كيختي نحسي كل مرقي رجعتي بغور بنادم مارس خير غمرقي ونكيج لا يغوان وكان يتصرف ادور ريك صغير ليسنيغ ولا رزمخ سلو كلو في مدنك راه غيد نتمنيد ولا الجن ولا لي نصر زمغي ومود نضال بربا غيكتيس نتا الرباب ولا يموري قاد اختوك كيف فوق العيب هكاي قاد التوال ادق نزود البارود هكاي قاد التوال ادق نزود البارود يا نفني الطار اطني جرح نغوك يحرق تنيغ غير يبدل لي شويه في الجنيغ يا نفني الطار اطني جرح نغوك يحرق
أدان غي ربي الحبق كيلاني فرق إليه فغراء صدريين ومحساد إليه فغراء صدريين ومحساد وران غي السوقيرة بلادا غي التمنيد نضل برباد نغوري فوق الغراض إما يغا غي فوق ورسول نقين إما يغا غي فوق ورسول نقين الباب والناو كان تفلس صحت نصيفلت نوافود وريش ويدار من نكرا بالريال نتيد والناو كان تفلس صحت يفلت نوافود وريش ويدار من نكرا بالريال نتيد وريش ويدار ميد نكرا بالريال نتيد يغنزراوي الليد مسكيني فوق الغرب يغنزراوي الليد مسكيني فوق الغراض اللي غدار سنين لا المالي الطفاتيق واخا ولي السين الاحرف من السي محمد مقر دا كوريك كيسلنا ناس الحاج واخا ولي السين الاحرف من السي محمد مقر دا كوريكي سلا ناس الحاج السنسو الوريد طافياتي غيقا مزلوط كويان دمكنا كيتسميتيني العيب إلا كراي الناس يستاهل غيكاد اللي غدار سنين لا المالي محساد اللي غدار سنين لا المالي محساد يقود كيسن الشيكي ورايا غوكي يتمناد ماني كرايقيان عيش نغوز مزاد ماني كرايقيان عيش نغوز مزاد غير كان كتسكرات يقدر مدنغل غير كان كتسكرات يقدر مدن العجوب أيان ضروري اللي كراكيناس العيب أيان دار لا نارتي تنعط وضاد ولين الدني تيبادلن ولا زمز ما دوقتو لنا لحساب مدينة سند ولا الميزان ولا المتتي التمنيد يقاند أقوكان ضفوري مريق كيين داسو وريد فروكان الغرب كيين داسو وريد فروكان الغراض أيان دار الفراح يغرانا دي عراض أيان دار الفراح يغرانا أيدي عراض يخلص يلي جارتي نون الكنتيد ورا غياك الشاك نفكاس الكيواياض غيغيق فينو غرحت ورا غي السويد يغنط في المالو لا يغا فوق الجيب يغنط في المالو لا يغا فوق الجيب أجيغ زودو كان أتبير نتا الباز على شجار اللي رانكا غني تنزاه أكيف قربي ميت ريتايا محساد أيان صغوري فرحنا داغي التمنيد ورق فلاس لك مغربي كان كاف نعمد ورق فلاس لك مغربي كاف نعمد إما الزمان هادي جاي في سالي السويد أيان كي سوري حرشن إرادة السلعاب أكان زودو كان ساوي أكان زودو كان ساوي دو الغماض أكان زودو كان ساوي زودو الغماض مقارتي السلعاب يقومكا كيسا زمز يموت لماني الزبنة دموغو قرير أيان موت فكيت الفلوس راكي الزنز وليت يرونو لغما صولان صحاب يقوت ما تزريغ أجدع نسد يقود لي غزرا الفلوس أتني الزنزي السعود ولين يوليو للسيحل العراض مقرت الطدران يزقير نغو سراق وكان غير سني غير إلا يسكرا يبي غماس نغي الناس اللي غزرا الفلوس تني الزنزي السعود وراك ياسي وسنغبط ما غيدي لان إلا يبي غيدي نغوالي ناك وراك ياسي دل نكراك كيسي تلعاب وراك ياسي دل نكراك كيسي تلعاب غيلا اللي غزرا الفلوس تني الزنزي السعود إلا غيدي وراك ياسي دل نكراك كيسي تلعاب أيان غوري اللي ولي كازو دازرني أيان ديتي ويل وقتي رقص الزاد وليني ونيشان غي فرصاد نقوز مقرتي الطدران إزقار نغو سراق نكيوهم يعني تخاطر ندقوز نكيوهم يعني تخاطر ندقوز أتا مغار ديف يسدي زمدو الغماض
أتم غاردي في سديز مدور غماض واخا يقاين الفرسة روكي السلعاب قوزي قبيل نتا اللي لا راتي السلعاب. على حكام نتم غار تورادي تكويز عاون ربي ينسى طلص الله نضل بي ربا داخل فلاس نتي غلب إما الحرب اللي دار سنتوري للضد وتين وين الروس ولا وين الانجليز يحرمهم الشيطان يغرانا تتلماد يا كيف كاسن داك ادوكو سوق الشوض غي يوسيد كيس تملا ربي فلاس حتى يات يات تدمنت اللي سنان تما غيا تفكرت ذكرى دوران اتنتسمع سي دوران زين شافني ينطلب ديال المسجدة تما غيا تفكرت فتنتسمع او غينا دماغ نتا الجماعة المسجدان تما غي سنا دماغ تنتسمع تسخر العداوة تنقراتسن وكيس نتيوي والو يا ربي ماشي تفكرت ماغ ابليس تنيني ماغ ابليس اي سماغ تقبيلتن الطالب دات نسمع كلو الطالب كاني توت مازيرت يقامي ما كيسني التاوي ارتزرات فكرتن يخشمي ضد الظلة اللي تفوق تحت مسجدة غير داغ دوسي تدمين داغ دوسي قال لي سينا كيف كاسن دقو دوكو سوق الشوب يعرف من الشيطان يغرانا التلماد يا كيف كاسن دقو دوكو سوق الشوب وكا تدمين تلقاي كنير ابليس ناني ماغ ديال دوار ايش معلو الطالب يقول دوار نيت انت تقبيل انت الجماعات اش بقى صور انا قبل راه في الوضوء راه تقرور زين راه سخير كل المسائل اللي سخير يقامي ما لقيتني التوية تفكرتينا كتلاغ الموضع تقور بهرا تنقر بهرا غمس نتيزي غمس نتودرت راه عمر نانا تزراك شميتنا الظن الكسوت نصوم لي نتا كاع فكر يكون انا يتفوق في المسجد تزاد الزران خطاتها تدمنت تقطع رضاشي واش ناسو ديك هي مشكل كي غير كبدا زراك شميتنا الظن كي يتفوق الناس بنتي هنكا كان ابليس وشكي الناس ما تريد الناس وشكي دماغ دمدنا تنقسمغ تنز الطالب نقسمغ كاري تسكر كراو موكريس كامي ما تجيش التويخ ناس تفكرت لي الصدر تاعي تسكرتي دوكان الصدر تاعي تسكرتي دوكان راه داكيش اللوح غينا يا غان ولا تروح تفوقت كاين ناس بنتي دوكان هلي راه ناس واسير البرجان نغرى الموضع سكوس كيسا ارتمقل زهرت مرة تذكر يدويناك وفقير كروم ابليس سيقل البرجليس كوزليس تفكرت لي ما تسكر تدا سداري يا تمغارت تلاغ الموضع الناس وراتلي الدريت ناس كمي وراتلي الدريت ناس ولا لا ناس هو غوراتلي الدريت هتطلب الا الشفا غوفوسنس كلو تيمغارين ليا اللورتلي وليا اللور ربونين كلو تيمغارين ليا اللور ربونين هاتي تنام يسكر الطلب يميك الاسباب اردي تو ربي تيسير ارتليس الدريت نايس ولا لا ناس تولشي تا يدي 100 فلوس دكران السكر د المسائل اللي حسان تقرت نص طلب ياخد الزول تيولشي لا ختكمي تستاسن الخيران ناس واخا يصرف ربي تستوصلاه نطلب نلا نطلب هي ناس بيت ناس تسنت فلان ناسية ناس طفلت ناس تقالت ناسية كدا هجلت ناسية ناس واتي تتقالتان راست في الطلب هاتي غرا العقل كون على بالك مية تزري تفراد لك بتيان هادي كي طبخ الدوان سنت ناس لاه نطلب وخا مصرف ربي طلب الزول تيوجي يروح حتى اللي مسكينة سنيت نص توسيا وفلوس تسكر نص سكر تسكر اللي حسان تلك من تيك من طلب هاد تنقار تفاغد سرسل الله نطالب ناس ربي صغير سيدي فلان فسلام انت دي ناس تحتاجات يفوض الطالب يجمع ناس مغارت ليه مادري الناس واخا يكشيم حتى اللي تا مغارت نطالب تفكرت اللي طوزان الطلبه ما يسكرت بزت تسكر دارت فكرت لي تكميل نقمزوش الناس لا نعم الناس طوزان تا اللي سنيتها لا هادي هما الناس هو تسمى تسكرت ناس كمي يغيطس الطالب
ضيّض يغدي يروح يغيطاس، تبيتي يدان سوا زبال نخت مار تنس هاتو تقصد والو، هاتو الرجل فلاميتي يلتناس يستناك مربي. تعرض الطلب الوقت اللي راه ضد الزلط يز سيدي فلان الناس نعم الناس هن سيدي تمغرتك يا تمغدارت هنا ديجو تامنت هنا غدي ربي تكون تغيض رايك تغرس. والطلبة إنا ربي سلامت وحتى شي بنت راه تكذوب ما زي السن ما الخبر تيوي ربي سلامت أنا غميس تيوي تفقيرتها الزلط يد السكران زر يا شكيد يروح ناس مغارتي من شي ناس وتقري غور الزهرة يسكري 16 يضرن يسكري 16 يحبو ودمس يحبود من شاود غير لك التليفون تمغرت زهرات يسقطنا كي 16 في حميت في الخاطر تاشي نموس المداني لا هذا موس اللي كنزول رسل صغرت رسل السلزال تشي نو كنموس الزفدة الطلبة ودمن سد بيزبان لي ممكن تطلبينا جاي 20 غواليك من غرسا جنيت غالي ساسي غرس بيت فقيرت تيزلاز دار درس مغرت الناس ما يتكامقون الطالبين غير اللي تون اش كندغوي نغي نطلب بنتي زلا زايد درس نطلب الناس ما يتكامقوني هذا يضولا غنطلب بنتي زلا دغوي نطرنا غانا تمتدنا لا كيس نطيني ضينا غنمية ينيغي اتلوح تفقيت لي وسيفو الحال يتسخر داري بلي سازي في دوكاني فاسني سو غانمي الناس عيد درت لك نط يا مزني دوكاني ربي هاوي العفيت نمسور واسي تينا بنتي كيكي اسكواس دي السما غنقول غيسني والو تسمعوا له تنكمي ساعتين هذا يحضر بي غير عفيتنا وكان غيدا غادي يمشي يحرم من الشيطاني غرانا تيتلماد يا كيف كاسن دقا دوك وصول شوف تنمير تايتنا اري رياضني ارا تقوش يضني ار تورارت يضني اري مدياتني يضني زوان ماكن يضني ايا تملا نربي في الراس الحسين والزناغ